مرحبا بكم. العالم الآن به 7.5 مليار شخص، ولكن من بين ذلك الرقم الضخم يوجد بيننا أشخاص متميزون للغاية تمكنوا من تخليد أسمائهم في ذاكرة البشرية. فهل سمعت مثلا عن الفتاة صاحبة عيون الصقر أو الرجل البطارية؟ بالتأكيد لا. دعنا نستعرض لك اليوم قائمة بأكثر 8 أشخاص خارقين في العالم. أقوى رجل في العالم: لويس سير، رجل فرنسي كندي، طوله 5 أقدام. يقال أن وزنه عند ولادته كان 18 رطلا، وعلى الرغم من أن جسده لم يكن رياضيا كما قد تعتقد، ولكن هذا لا ينفي حقيقة أنه كان أقوى رجل في العالم بالفعل. فعندما كان عمره 17 عاما فقط، أذهل الحضور عندما قام بحمل حصان حقيقي، وأكمل إدهاش الحضور بحمل منصة يجلس عليها 18 شخصا بالغين، ورفع بارا يزن 218 رطلا بيد واحدة، بالإضافة لقدرته على رفع 500 رطل بإصبع واحد. ولكن الإنجاز الأهم الذي حققه كان في 12 من أكتوبر عام 1891، عندما قام بسحب 4 خيول في آن واحد. أقدم رجل في العالم. قد يأتي في بالك أن أكبر رجل في العالم لابد وأنه يعامل معاملة خاصة ويأخذ أقساطا وفيرة من الراحة للحفاظ على عمره، إلا أن هذا غير صحيح. سليمان المو من منطقة عكار شمال لبنان هو صاحب لقب أقدم رجل في العالم بعمر يتجاوز 117 عام. وكما قلنا، سليمان لا يستريح بالقدر الذي قد يأتي في مخيلتك، ولكنه في الواقع منتظم على العمل وبشكل جدي، كما لو كان شابا بعمر 30. فسليمان اعتاد أن يستيقظ للعمل يوميا في 5 فجرا، ثم يستمر بالعمل المتواصل إلى وقت الظهيرة، ثم يأخذ قيلولة لمدة دقائق معدودة، ثم يتناول وجبة بين أفراد عائلته قبل أن يكمل عمله. الأمر الأكثر دهشة هو عدد أفراد أسرة ذلك الشيخ. سليمان لديه 12 ابنا، أكبرهم عمره 75 عام، بينما الأصغر عمره 5 أعوام فقط، أي أن سليمان رزق به بعد أن تجاوز 100 عام. أما الأحفاد فهم فقط 300 حفيد. الطفل المعجزة. يقال بأن العقل البشري مرن كالإسفنج، كلما استخدمته كلما تحسن أداؤه. أعتقد أن حالة البروفيسور الكوري كيم هيونغ تجاوزت تلك القاعدة بمراحل. كيم حفظ الأبجدية الكورية كاملة بالإضافة ل1000 حرف صيني وهو في العام الأول من عمره. في عامه الثالث كان قادرا على حل مسائل التفاضل والتكامل المعقدة ونشر مقالات بلغات مختلفة. قبل أن تندهش دعني أكمل لك. أتقن كيم 5 لغات مختلفة وهو في عمر ال5 فقط، ثم التحق بالمدرسة الثانوية بعد 3 سنوات فقط، أي في عامه الثامن فقط أنهى دراسته والتحق للعمل بوكالة ناسا، وهناك عمل لمدة 10 سنوات كاملين في مشروع برنامج الفضاء الخاص بالوكالة. بعد ذلك عمل كمدرس بالكلية في تخصص الفيزياء. المحصن من السم. تيم فريد، ذلك الشخص مهووس بالثعابين لدرجة جعلته يعرض نفسه للدغ من أشرس أنواع الثعابين والأفاعي المميتة مرارا وتكرارا، ولكن الغريب أنه لم يمت. في البداية بدا الأمر غريبا أو حتى زائفا، إلى أن أتى المجتمع العلمي ليساند تيم، حيث تبين لهم بفحصه أنه بالفعل يتمتع بمناعة مضاعفة من سم الأفاعي والثعابين، وهو الأمر الذي شجعهم على العمل في إيجاد طريقة لتقوية مناعة باقي البشر بعمل اختبارات على تيم نفسه. آخر رجال الساموراي. إيساو ماشاي، يمكن القول بأنه شخصية خيالية من أفلام هوليوود موجودة على أرض الواقع. بدأ إيساو بحمل السيف منذ عامه الخامس، ومنذ ذلك الحين بدأت مهاراته في استخدام السيف تتضح يوما تلو الآخر. اليوم يحمل إيساو العديد من الأرقام القياسية العالمية في مهارات استخدام السيف، مثل قطع الأشياء في الهواء ابتداء من حبات البطيخ وحتى كرات التنس. ولكن ليس هذا أهم ما يستطيع فعله. إيساو يستطيع قطع أصغر الأشياء مثل الرصاصة دون النظر حتى نحوها، فقط يعتمد على إحساسه بالأشياء من حوله، وهو الأمر الذي يعتبر غرائزيا بشكل كبير بجانب التدريب المكثف عليه. لذا من المنطقي أن يطلق عليه لقب آخر رجال الساموراي.
الرجل البطارية جيمس لورانس ببساطة تمكن من إنهاء 50 ماراثون من نوعية ماراثون الرجل الحديدي في 50 يوما متتاليين في 50 ولاية مختلفة. وعليك أن تعرف أن هذا الماراثون لا يتعلق فقط بالجري لبضعة أميال. الأمر يبدأ بالسباحة لمسافة 2.4 ميل، ثم ركوب الدراجة 112 ميل، ثم الجري لما يزيد عن 26 ميل. الآن فهمت الأمر. حسنا، لورنس لم يقم بذلك مرة أو مرتين، بل 50 مرة في 50 يوما متتاليا. ولتفهم أكثر دعني أخبرك أن مرحلة الدراجة تستغرق 6 ساعات، بالإضافة ل4 ساعات في الركض، هذا كله بعد حوالي 2 ساعة و20 دقيقة في مرحلة السباحة، وهو أمر يستحيل على أي شخص أن يصمد بعد القيام به مرة أو مرتين، فما بالك بمرة يوميا لمدة 50 يوم؟ هذا بالضبط ما أنجزه لورانس. عيون الصقر عادة ما يستخدم ذلك المصطلح للتعبير عن الرؤية الاستثنائية، لكن بالنسبة لفيرونيكا سيدر يعد ذلك الوصف حرفيا وليس مجرد مجاز. اكتسبت فيرونيكا اهتماما عالميا بعد معرفة معدل بصرها الذي تجاوز المعدل الطبيعي لأي إنسان، فكما تعلم أقصى قوة نظر تصل إلى 20/20 تجعل الشخص قادرا على الرؤية لمسافة 20 قدم، إلا أن فيرونيكا تتمتع بقوة نظر وصلت إلى 22/20 جعلتها قادرة على رؤية أي شيء وبكامل تفاصيله على بعد ميل أو حوالي 5300 قدم، أي 26 مرة ضعف المسافة التي يمكن للشخص العادي أن يراها. الأمر المدهش أن فيرونيكا يمكنها من تلك المسافة أن ترى بوضوح وتميز الأشخاص والملامح وحتى الألوان. فيرونيكا حتى تستطيع رؤية بكسلات التلفاز وهي تشاهده، وهو أمر شبه مستحيل بالنسبة لبقية البشر. حسنا، بهذا نكون قد انتهينا من قائمتنا لأكثر 7 أشخاص غير عاديين على وجه الأرض، والآن يمكنك مشاهدة ومعرفة المزيد عن بشر آخرين يمتلكون قدرات خارقة من خلال مشاهدة هذا الفيديو بالضغط هنا. مشاهدة ممتعة.